الله وبركاته. اخوتي مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنشرحوا من خلاله كالكول ديال لي بوتر. دونك غادي نمشيو للكالكول ديال لي بوتر ان 1. عندنا 4 ديال لي بوتر انا نوريهم لكم. كاينه ان 1 ان 2 ان 3 ان 4. الوغ الا فهمتوا غير وحده راك بحال فهمتوا كلشي. عندنا سيدي بلونشي او تيراس. الوغ عندي ان 1 ها هي ديمونسيون ديالها 25 x 35. ان 2 حتى هي 25 x 35. ان 3 و ان 4 ها هي ان 2 حتى هي. الوغ ميم ديمونسيون ميم لونغور بحال حيت هذا راه 3.25 هذا تا هو 3.25 3 حيت هذا كاري. دونك انا كيفي غنكتب هنا ان 1 سلاش ولا سلاش ان 2 سلاش ان 3 سلاش ان 4. سينو راه كل وحده كتحسب راسها. بوتر ان 1 تطر راسها، بوتر ان 2 تطر راسها، بوتر ان 3 هادي عندي كا سبيسيال جاو عندي بحال الوغ مزيان. غادي نمشي اسيدي اللونغرين حيت هو بحال حيت اللونغرين حتى هي راه بوتر. دونك غنمشي اللونغرين غنكوبي هادشي ديالها. غير هو غيكون زايدين عندي شي امور مي باش لا رابيديتي طرافو. الوغ عندي ديجا سيدي في سميتو عندي ارماتير سوبيريور ارماتير انفيريور شابو كادر اتريي. غير هنا كنلاحظ بلي عندي واحد القضيه اخرى اللي هي لي رونفور. الوغ نشوفوا معايا الديتاي. غيبان لكم الان و حتى 2 كاينه ها هي حيت كاينه الان ها هما دايرين و 2 الان راه هما لي زارماتور انفيريور 2 لي رونفور. لي رونفور هما اللي كيكونوا فوق من لي زارماتور انفيريور على حسب الفليش لا فليشيسمون. 3 لي بار دو مونتاج يعني السوبيريور. 4 لي شابو و 5 ما عندناش. هادو لي بار انترميديير ولا كنقولوا لهم لي بار دوبو كيكونوا ملي كيكون عندي لا هوتور ديال لا بوش كيكون ديباسي 60 ابارتير دو 60 كنديروا لي زارماتور دوبو. سينو في لي ريغل سيسميك 2000 ار بي اس 2011 يعني ابارتير دو 50 كيديروا هاد لي زارماتور انترميديير. دونك و عندي لي كادر لي زيبانك لي زيسباسمون ديالهم بحال هكا. دونك ان 1 ان 2 يكون ان 3 ان 4 راهم كاملين بحال سكيفي. انا اش غادي ندير غنمشي نشوف غير لا لونغور ديال لا بوتر وغادي نعتمد على هذا الشيء كامل. لا لونغور ديال لا بوتر عندي اسيدي كناخذ من لي زيكستريم ليكستريم. دونك شحال عندي هنا السيدي 3 25 الا حيدنا 15 3 غتبقى 2 90. عندي 3 من لاكس هي 3 25. قلنا ديما كتبقى 10 على برا دونك غتبقى من الداخل 15 ومن 15. الوغ هي 30 0 هي 30. الا حيدناها من 3 25 غتبقى هي 2 90. صافي فاهمين؟ غنشوف 3 25 موان 30 هي سمحوا لي 2 95. مزيان سكيفي غنشد هادو نكوبيهم وغنكتب غير 2.85. غنمشي للونغرين وغنكتب بوتر ونشد هادي نكتب 2.95. دونك كنزيد على اوتوماتيكمون الكروشاج لي كروشي اللي كاينين في لي كوتي ديالها بجوج. الوغ هي 2.95 بلس 0.3 هي 3.25 سكيفي 3.25. عندي هنا 3.25 هادي هي الانفيريور 3.25. نشوف واش عندي الكروشي في الانفيريور ولا ما عنديش. الوغ نزوم على لي بوتر ديالي. نورمالمون كاينين دابا في لي ريغ سيسميك كاينين لي كروشي. انا هاد البيرنيتوي ما عرفتش كيفاش خدام. المهم 3.25 كاينين لي كروشي ضروري. نشوفوا دابا السوب ولا انفيريور شحال فيه. دونك عندنا 3 ديال 10 ولا انفيريور 3 ديال 10 ونشوف 3 ديال 10 والشابوات عندي فيهم 3 ديال 12. دونك 3 ديال 10 والشابوات وعندي السوبيريور 3 ديال 8. دونك هذا ديال 8 السوبيريور ديال 8 الانفيريور ديال 10
لي شابو غنكوبي هذا وغندير ديال 12 شفتهم ديال 12 دونك تا هما 3 شحال عندي من الاليمون عندي 4 ديال لي زيليمون 3 ياك عندي 3 ديال لي نشوفوا شحال من الباغ عندي ثلاثة دونك ولكن شحال عندي من وحده عندي 4 ديال لي سومير 4 مزيان عندي لي رونفور تا هما خصني نزيدهم سمحوا لي هذا هو الرونفور هذا هو الشاب باسكو فيه غيبقى هو مزيان نشوف شي حاجه ديجا ديال 12 خدمت بها باش افيشي ليا هاد لي ريزولطا اللي هنا سينو ريزولطا ما تافيشاش خاصك تنتبهوا نتوما هاد القضيه مزيان غنمشي نشوف الرونفور و ديالاش الرونفور ندير ديال 12 والشابو 4 ديال 12 الرونفور ديال 10 ابون الشابو ديال 10 الرونفور ديال 12 هذا ديال 10 مزيان الرونفور شابو لي كادر ديال 8 غنجيب كادر من هنا ديال لونغرين باغ اكزومبل لي 6 هما كيف فيه غنحطهم هنا مزيان عندي لي بوتر 0.35 0.25 هي 0.5 شوفوا لي سيكسيون ديالهم من جديد عندنا 0.25 0.35 الوغ هي لحيدنا لونغوبا 0.2 0.3 في 2 0.2 plus 0.3 fois 2 هي 1 متر الوغ غنمشي لداك الطابلو ديالي شوفوا الكادر 1 متر نحيد منو لونغوباج هادشي كيبقى صحيح اعطيني 1.02 الوغ 1.02 هنا ميم شوز غنمشي نشوف الكادر عندي ليبانغل يكون عندي واقف يكون في لو سونس سميتو يكونوا 3 باغ لتحت و 3 باغ الفوق اش عندي في مزيان الوغ عندي 3 ديال لي باغ في 3 ديال لي باغ سكيفي عندي الوغ 2 ابانغل نورمالمون كان هنا خصو افيشي واحد لاكوب ترانسفيرسال باش الانسان يسهل عليه الخدمه اوكي سي با غاف نورمالمون ضروري كان واحد لاكوب ترانسفيرسال بحال هاد لاكوب ديال سميتو ديال لونغري اوتوماتيكمون كتشوف ليبانغ لو سونس ديالو واش هاد لو سونس ولا هاد لو سونس كيف حنا غنديفينيو بحال هاد لو سونس الوغ 3 غيكون فيرتيكال الوغ 35 الوغ 35 غنحيدو منو لونغوباج هي 0.30 غنزيدو عليو 0.30 0.35 غنحيد منو لونغوباج نشوف هنا نورمالمون هنا راه ما حيدتش خصني نخليها لونغوباج ديريكت غتحيد في هاد الغولاسيون بلس 0.25 فوا 2 الوغ 1.20 هنا خاصها 1.22 شوفوا épingle alors il y a 0.42 alors 0.42 صافي مزيان دابا لي ديسباسمون عطانا واحد الغولاسيون اللي ديجا هي ماشي باينه alors كاينين 12 ديال 5 و ديال 15 alors هذا كيعطيها لك روبو يعني سيميتريك alors اوتوماتيكمون شحال عندي من الاسباس عندي 12 بلس 5 بلس 8 فوا 2 يعني غنسهل عليا عندي 12 ديال لي زيسباس بلس عندي 8 بلس عندي ديال 4 4 ديال لي زيسباس سيميتريك سيتادير فوا 2
الوغ عندي 48 دونك 48 شحال عندي من ليليمون؟ عندي 2 4 سمحوا لي مزيان. دونك عندي السوبيريور ديال 8 لانفيريور ديال 10 الرونفور ديال 12 الشابو نشوفو ديالاش شابو نيميرو 4 ديال 12 حتى هو الرونفور ديال 10 مزيان الرونفور ديال 10 مزيان الرونفور ديال 10 الشابو ديال 12 الكادر 6 مزيان. دابا اش باقي ليا؟ باقي ليا الشابو واش كندير؟ كنشد هذيك 3.25 شحال عطاتني قبيله لونغور ديفلوبي ديال البوتر؟ عطاتني 2.95 الوغ 2.95 اش كيقول لك في الشابو؟ اش كيقول لك بعدا في سميتو في الرونفور كيقول لك خصك تحيد 1 ديزيام. الوغ غنشد انا هذيك 2.95 غنضربها بجوج غنقسمها على 10 2.95 ياك ديفيزي بار 10 يعني خصني نحيد من هاد لو كوتي 0.200 يعني 0.30 و حتى لوطخ كوتي الوغ فوا 2 وهذه منين غنحيدها من 95 الوغ غتبقى عندي 36 كيفي غنرجع هنا كيبان ليا باينه الشابو 37 35 36 الرونفور 36 غنمشي دابا سميتو غنمشي الشابو كيقول لك 1 كار 1 cinquième 1 25 الوغ 1 25 كيكون داخل سكيفي انا غنشد داك لا لونغور اللي هو 2.75 divisé par 25 allez 2,85 divisé par 25 fois 2 alors 236 انا كنشبع هادشي اللي عندي هنا حيت نورمالمون لاكس كيكون داخل من هنا ب 1 25 الوغ هي الا ضربتها لجوج هي 236 الوغ غنديرها 25 الكالكول كيكون نورمالمون انا اللي كنعرف 1 كار نورمالمون ولكن هادشي اللي عندي هنا غنكتبو 225 حيت كما قلت لكم خاصكم تريسبكتيو داكشي اللي عندكم حيت كيفيريفيو ناس من بعد منكم الا لقاو شي حاجه ماشي هذيك كيسحابوكم كتغشوا. واخا نورمالمون هادشي خصك انت تكون بارفوا تكون كتفهم وكتصحح ولكن هادشي اللي عندك كتبو 0.25 سكيفي خدينا الكالكول ديال البوتر. كنتمنى من الله تكونوا قد استفدتوا ايضا في هذا الفيديو وان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات اخرى والسلام عليكم ورحمه الله